السلام عليكم اخواني اخواتي، بغيت ندير لكم هذا التوضيح هذا بالنسبة لنتائج الاختبارات الكتابية. فعلى الموقع يعني ديال الوزاره، فمازال ما كاينش شي حاجة رسميه. يعني هذا هو الموقع كما كتشوفوا، يعني ما كاين حتى حاجه، ها الاعلانات والو، المذكرات والو، الى اخره. اذا بالنسبة للنتائج ديال جهة الشرق، يعني بوحدها اللي تسربات البارح بطريقة او باخرى، يعني فهي صحيحه 100%. وبالنسبة للنتائج ديال طنجه، الجهة ديال طنجه، فمازال لحد الان ما متاكدينش، يعني تسربوا ولكن مازال ما كاينش شي حاجة رسمية 100%. اذا من بعد ما يخرجوا النتائج الاخوان الاخوات، حاول انك تقلب برقم الامتحان ديالك، ثم كذلك راه غتلقى فيها يعني المركز فين غادي تدوز، وكذلك غادي تلقى يعني التاريخ، يعني الساعة يحدوها لك بالضبط. ومنين تمشي ما تنساش انك تدي معك la carte nationale والوثائق ديالك كاملين ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله. وما تنساوش ديروا لنا دعم واشتراك للقناة.